امس شفت الدمع يطلع من الشباك وتربه من الصحن تكتب رسايلها، واسمع صوت زينب بالمنارة يصيح رسالة خاصة العباس كافلها. تعبت من السبي وما بقت عندي متون، انا بشدة واريد جفوفك تحلها. انا بقبري وسمعت الوئن يم الباب واحس القالها من قبل قايلها. نفس الصاح زينب طلعوها اليوم، قام يصيح زينب خل نشيلها، صيح زينب خل نشيلها. اسمع الضحكة الشام جنها ركضة خيل، ومدري الياك ترب الصحن وصلها. وصاحوا على الحارس بدل المفتاح، وشكو صورة على الحيطان نزلها. مدري صار بيه من السواد انشال، وين توجع الشمات تندلها. مفاتيح الجنان اقترب يمها سلاح، ووردة مزهريتي الخوف ذبلها. يا عباس وانا تعودت كل عام اشوف الخدم تلتم بالصحن كلها، هذا المهم. الله أكبر يا زينب. مفاتيح الجنان اقترب يمها سلاح، ووردة مزهريتي الخوف ذبلها. وصاحوا على الحارس بدل المفتاح، وشكو صورة على الحيطان بدلها. وواحد صاح خيزوروها من بعيد، وخلها بلا عزاء ولا لطم خلها. يا عباس وانا تعودت كل عام اشوف الخدم تلتم بالصحن كلها. الله من تجي من ريحتك زوار، استنقلها لو اطلع استقبلها. اتانيهم سنة وكل يوم اقول اليوم يجون وعيني بالزوار اكحلها. هذا الما يمل من لزمة الشباك، وهذا اللي يلزم الباب ويقبلها، وهذا اللي من بعيد يصيح يمه معون، وهذا يصيح كون الخدمة تقبلها، وهذا يقول لي اهدي زيارتي العباس وانا بدفترك عباس اسجلها، وهذا يصيح زينب يا غريبة بصوت، زينب يا غريبة بصوت، وهذا دموع على المنبر يوشلها. وكل صرخة يبوه لو صاحت النسوان أصد الفاطمة الزهراء تسجلها. لكن هالسنة مدري الزمن شي يريد، حرمني من التحلية وأحن لها. تقول لو تدري بزينب اختك مثل قلب حسين حنينة وفرقة الزوار تقتلها. تدري بزينب اختك مثل قلب حسين حنينة وفرقة الزوار تقتلها. الغيرك يا ابو فاضل ما شكيت الحال، ويم غيرك دموع العين ماهلها. زينب زينب اختك ما حد يذلها، وسياط الزمن لازم اتحملها. لكن ردت اقول لك اوجع قلبك لعش تريدين زينب؟ تقول له لكن ردت اقول لك يا رقية تخاف واحتاج يتشفك يا المدللها. تعبت من السبي وما بقت عندي متون، أنا بشدة وأريد جفوفك تحلها. بقى مقطعكم اللي أمرتم قراءته وأنا خادمكم، الله يبارك بيكم. تقول بعدني بغربتي والشام نفس الشام. يلا خلنا نعطيها حقها. بعدني بغربتي والشام نفس الشام، وبعد معاند وبعد الزمن ضدي، وجاءت مرحلة صوت القصف بالليل، وقلت للقبة صوت بمتن وتعدي، وكلمة ترحلين وانت اهلك وين سبيناتك اش كثر قوم الهلك ردي. وهنا صحت حيهم وين هالخدام وين هالسادات وين اهل المجالس، وين راح تموت الوادم ولا. الله اكبر، الله يساعد قلبك يا صاحب الزمان، يا صاحب الزمان الله يساعد قلبك. ويا محترق قلوب. بعدني بغربتي والشام نفس الشام، وبعد معاندي وبعد الزمن ضدي. وجاءت مرحلة صوت القصف بالليل، وقلت للقبة صوت بمتن وتعدي، وكلمة ترحلين وانت اهلك وين سبيناك ايش كثر قوم لهلك ردي. وهنا صحت حيهم وين هالخدام صرختك، وهنا صحت حيهم وين هالخدام، وين اهل المجالس، وين اهل المواكب، وين اهل المدامع، وينهم ولدي الحقولي تراها بلا يعون معون. وبعدها الناقة هزلة والشمر يحدي، يا خدام يا زوار يا السادات انا بيوم الوفاة ارتاح. شلون ترتاحين يا مولاتي، شلون ترتاحين؟ قالت أنا بيوم الوفاة ارتاح، جيتكم تنشف دمع بخدي. ما تدرون من بعد الوفاة شي يصير، يظل الصحن فارغ، يظل الصحن فارغ وانا ضل وحدي.